السلام عليكم، بخير. معكم هشام، صالونات مغربيه. مرحبا بكم والف مرحبا. كما تنقول لكم صالون marocain بلدي 100% ما شاء الله. شوفوا هاد التفريشه كيفاش حطيناها هنايا في مدينة المحمديه، شي حاجة اللي هائله. شوفوا الطرز اللي تنعطيكم في الانستغرام ولا في اليوتيوب ولا في تيك توك، كي تنقول لكم كيفاش تيجي ما شاء الله. الناس المحبين للبلدي 100% ما شاء الله. شوفوا الاهرام، شوفوا les cendriers، شوفوا الطبله، شوفوا الفرماجه، شوفوا الشرجم كيفاش بالالوان الزخرفه ديالو ما شاء الله، اللهم بارك. وكما تتشوفوا الجليج، وكما تنفهم الناس المتتبعين ديالنا، الناس اللي عندهم الصالونات فيهم الجليج، والجليج تيكون بلدي 100% ولا ما تيكونش عندهم الجليج. يا اخواني كيفاش تشوفوا هاد الزواقه كيفاش تجي ما شاء الله ما شاء الله. هنا كما تشوفوا البديه راه درنا لها ال cordon، وهنا الزواقه جات كلها طرزه وفي la face ديال الزواقه. بالنسبة للعود ملي تيكون عندنا trop chargé تيكون عندنا هنا ال simple، وهنا المطروز ب les carrés و les cale-dos في البرونز و les pompons في البرونز، والخديه كما تشوفوها فاليز، شي حاجة هائله. مرحبا بكم والف مرحبا عن صالونات مغربيه. كما تشوفوا عام على عام تنزيدوا نطوروا روسنا الحمد لله، وتنزيدوا نبدعوا بالشكر ديالكم وبالاتقان ديالكم وبالثقه اللي تثقوا فينا. ومرحبا بكم والف مرحبا عند صالونات مغربيه عند هشام. تابعوا معايا هذا الفيديو، غنحط لكم دابا في اليوتيوب، ومن بعد غنحط لكم في الانستغرام، ومن بعد غنحط لكم في تيك توك. ومرحبا والف مرحبا. بالنسبة les plafonds كما تشوفوا شي حاجة لارز 100%. كما تشوفوا هاد النقشه اللي تتشوفوا عندكم هنا في ال face هي اللي جات في العود اللي هنا في ال face، و les cendriers والطبله، شي حاجة هائلة ما شاء الله ما شاء الله، اللهم بارك ويزيد في ذلك لهاد الناس، والله يدخلهم الصحة والسلامة. هنا كما تتشوفوا les détails ديال هاد الصالون هذا، هنا درنا هذا اللي هو بهاد اللي الموزون اللي هو quartier bronze، سمحوا لي برونز، ودخلنا فيه هاد ال galon هكا بالبرونز، و uni اللي هو beige taupe غادي للبرونز، وخدمت ليه carré اللي هي délavé اللي غادا ال beige taupe. هنا كما تشوفوا الخدادي فاليز، الزواقه ديال الخديه شوفوا كيفاش تكون طالعه، نفس ال motif اللي عندنا هنا هو اللي عندنا هنا. هنا تيكون ال uni مطروز، هذا ماشي guipé ولا شحال، هذا حرير متقون مبروم على نص سنتيم ما شاء الله، ما تيتسل ما والو، وصبا ورد. هنا كما تشوفوا الفرماجه كيفاش حتى هي درنا ليها، درناها بال cordon من هنا ومن هنا، وهنا طلعنا هذه كلها motif ديال الخدادي اللي خدمنا به المخدة هو اللي خدمنا به الفرماجه. هنا ال cale-dos شوفوا كيفاش جات هذه ديال الخديه، جات هائلة ديال الفرماجه. مرحبا بكم والف مرحبا. هذا الصالون هذا جاو فيه هنا ثلاثة ديال المخاد، في اربعة، في جوج، في جوج، ب les carrés ب les cale-dos ما شاء الله، اللهم بارك. مرحبا بكم والف مرحبا. بالنسبة لهاد الزواقه عندي في صالونات مغربية عند هشام في حسن الصغير 143 مقابلين مع البنك الشعبي. كاينه عندنا ثاني في الرومبا ديال 20 غش اللي في درب عمر، وفيها اللوينات، فيها هاد اللون اللي بال beige taupe. حنا تنحاولوا ما امكن ملي تيكون عندك اللون ديال العود في لون العود، تنحاول ما امكن تندخل لك شي حاجة اللي هي غاده assortie مع اللون ديال العود باش تجي هائلة. شوفوا الاهرام ما شاء الله ما شاء الله، شوفوا الزواقه كيفاش، شي حاجة بلرز وباليد وبالاتقان، وشي حاجة top في ال top عند صالونات مغربيه عند هشام. les cendriers تا هما درنا لهم الدجاجة ماشي fumée، بيضاء على اساس باش تعطينا ديك الزواقه ديالها. مرحبا بكم والف مرحبا عن صالونات مغربية عند هشام. تابعوا معنا في الانستغرام العظيمي هشام، تابعوا معنا في تيك توك عبد العظيمي هشام، واي حاجة بغيتوها راه تنتكلفوا بالعود بالماطله بالخياطه بالثوب، تعطيني السويرتات سير كون هاني، ندير معاك الوقت اللي تيكون هو الوقت والاتقان، وشي حاجة ماشي خداماش ليك ولا شي حاجة ما داش ما تنحطهاش الانسان. ومرحبا بكم الناس المتتبعين ديالي اللي تيصيفطوا لي في الكومونتيرات تيشكرونا، جزاك الله خيرا، الله يسهل على الجميع. وتنطلبوا من الله التيسير حسن النية معكم كاملين، وهلي يحشمنا والتيسير الجميع، والكاع اللي هو قاد على شي حاجة الله يسخر ليه. وكما تنقول لكم هاد الزواقه بلديه 100% بالحرير، ما فيها الصم بزاف، ما فيهاش الموزون، ما فيهاش العقيق. شوفوا كيفاش الاهرام ديالها كيفاش دايرة، وال coteau باش مخدومة، ال uni باش مخدومة، راه la qualité premier choix. L'éponge خدمناه بال 33 وال HR، ولينا تنخدموا بال 33 وال HR، ما بقيناش تنديروا غير 33 و la biesse، 33 وال HR و arronde ب la biesse، وثمن مناسب وشي حاجة اللي هي مدى الحياة. ومرحبا بكم والف مرحبا. تابعوا معايا هذا الصالون هذا، انا غادي نصور لكم من هنا من الفوق، شوفوا ما شاء الله كيفاش جا. ها انتم تابعوا معايا ان شاء الله باذن الله. مرحبا بكم. بالنسبة لهذا اللون هذا راه ال beige taupe، وفيه المفتوح وفيه اللي مغلوق على هذا شوية. ها انتم. ما شاء الله. وبالنسبة لهذا الصالون علاش ما درتش فيه اللوان في ال petits coussins؟ خليته ادمي في اللون ديالو، لا في les carreaux لا في les carrés لا في المخاد، على حساب الجليج عندنا فيه اللوينات، كاين ال jaune، كاين ال vert، كاين ال grenat، كاين ال bleu، كاين ال turquoise، ما شاء الله. هادوك اللوينات اللي عندنا في الحيط هما اللي مخرجين لنا الصالون. الاخوان مرحبا بكم والف مرحبا، والله يسهل على كل واحد والله يرزق كل واحد تيسير يا ربي، وتنتمنى الخير للجميع، وبسلام عليكم ومرحبا بكم. وبالنسبة لهذا الفيديو هذا دخلوا لهشام العظيمي في الانستغرام، راه غتلقاو التواب حاطهم لكم في الانستغرام وفي تيك توك، هشام العظيمي، ما ديروش l'espace، هشام العظيمي directement غطلع لكم la page ديالنا، ومن بعد غتشوفوا الاتواب اللي تنحطوا لكم الجديد وداكشي les accessoires والخدمة ديال les salons، كلشي تنحطوه لكم. وبسلام عليكم ومرحبا بكم، والله يسهل عليكم، وتنتمنى من الله الناس الجالية يدخلوا على خير والله يسهل عليهم ويجيب لهم التيسير. والناس اللي مكوموندين عندنا les commandes ديالهم في الجالية المغربية، مرحبا بكم. كما تنقول لكم في هذا الفيديو سلعتكم كلها مبوزيه ومقاده، ومرحبا بكم وجيو ومرحبا بكم. السلام عليكم والله يجيب التيسير للجميع.